وين؟ الكهرباء 2.5 عطلتوا كرمال الرئيس، نزلوا عطلوا نزلونا معكم تنجيب كهرباء، مش حضراتهم هن اللي بوجهك، الرئيس بري وعندك الاشتراكي، وينكم؟ كم مرة حكينا بهذا الموضوع استاذ نمر؟ ظهر انت ملهي. لا لا مش ملهي. لا من عم يطرز؟ لا ملهي بالتصنيع. لا لا ابدا ابدا ابدا. استاذ نمر تعال اقول لك شغله، إذا بتشوف إذا بترجع بس للأرشيف وللإعلام، نحن منا نازلين على الطريق إلا كرمال مطلب بيطال كل اللبنانية. للأسف وين؟ إنه بننزل وحدنا، بس وقت اللي بنربح كل اللبنانية بيربحوا معنا. الله. بس وقت اللي وقت اللي بنتفشكل اللبنانية بيدفعوا الثمن، وتذكرني شو thank you. بدي اتوقف مع.